الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله حي على الصلاة